إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم. إذن هذه المشاهد التي نتابعها هي مشاهد مباشرة من هناك، من جبل عرفة، حيث يعد الوقوف بعرفة والركن الحج الأعظم، وهو بطبيعة الحال يأتي في اليوم 9 من شهر ذي الحجة. سيبقى وقوف الحجاج ويبدأ من زوال الشمس أي دخول وقت الظهر، ويستمر حتى طلوع فجر يوم أو ما يعرف بيوم النحر، أي مكوث الحجاج في أي جزء من أرض عرفات. وهذه أصوات التلبية، نستمع. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك